خبر حزين يهز معسكر المغرب قبل الكان. عاش معسكر المنتخب المغربي ليلة حزينة قبل السفر صوب أبيجان للمشاركة في كأس إفريقيا، حيث توفيت والدة لاعب أسود الأطلس وباير ليفركوزن الألماني أمين عدلي. وأرخى الخبر بظلاله على تحضيرات اللاعبين الذين غمرهم حزن شديد ووسوا زميلهم في فقدان والدته، مثلما تقدم اتحاد الكرة المغربي بعزاء للاعب وأسرته في خطاب رسمي. وكان عدلي قد تخلف عن الحصص التدريبية منذ انطلاقة معسكر المغرب، إذ رخص له المدرب وليد الكراكي بالبقاء مع والدته. ولم يتضح موقف عدلي حتى الآن، وما إذا كان سيشارك في الكان أم لا. وانضم نجم باير ليفركوزن قبل أشهر فقط لمنتخب المغرب بعدما عدل عن قراره بتمثيل فرنسا. وسيلعب أسود الأطلس في الكان ضمن المجموعة السادسة التي تضم معهم كلا من تنزانيا وزامبيا والكونغو الديمقراطية.